كلما هرب الإخوان من شهادة التاريخ حاصرتهم الجغرافيا، لأن الأرض شبعت من دماء الأبرياء. وكلما تزين القوم بمظاهر الدين تسللت صرخة القتيل وفضيحة الاغتصاب وجريمة الخيانة لتكشف للناس حقيقة الوجه الآخر لتنظيم الإخوان. عدالتهم عرجاء، تقتل البريء بحجة المخالفة وتناصر الجاني بحجة المحالفة. خرجوا من الشمال لأنه حصة الحليف، والجريمة هناك مغتفرة في شريعة المرشد. طرقوا الجنوب ليبلغ المشروع مأمنه، فالهدوء في مناطقه لا يخدم مسار ضجيج التوسع. رفضت قبائله حكم التنظيم فاستباح الموجود وهدر دم المفقود. خطف الرجال وذبح الأطفال واستحيا النساء، حرق البيوت وهجر العجز. فصحت ضمائر الأحرار وانتفض الجنوب في صحرائه وسواحله ليقول كلمة الفصل. فحين تنتفض الشعوب تسقط الأقنعة. فهل هي بوادر الصحوة في الجنوب؟ وهل فهم الإنسان هناك حقيقة الإخوان بعد طول معاناة؟ ولماذا تفلت قيادات التنظيم من سلطان العدالة الدولية؟ وما هي مسوغات وجودها الشرعي؟ أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج بتوقيت عدن.